السلام عليكم. سي سعدون، اشهر دركي في المغرب، هاد الناس كلهم تيعرفوك. سي سعدون، الله يخليك ما تكلم لنا هذا الموضوع ديال هذا السيد اللي تيعير، يقذف ويشتم ويعاير في الجاليه. هذاك النهار هذاك الدري، نسيت الاسم ديالو، عفوا سمحوا لي، اللي لقى كلب ميت وكلاه ودرتو ليه حاله والجمعيات ناضوا وتشد في الحبس. ولكن هذا اللي داوي دابا، اللي تيقذف ويشتم في الجاليه، ما هضرتوش معاه. اللي كلا اللحم ديال المغاربة حيين وتياكل فيهم، تينمم فيهم، تينمم في الجالية كاملة في العالم، يسب ويعير. ما حتى واحد ما هضر، حتى واحد ما تكلم. يلا سي سعدون، انا جبت لك واحد ال bricole زوين، تكلم لنا هذا الموضوع الله يخليك. راه تيعير 40 مليون ديال المغاربة تيعير. يلا سي سعدون، فرجني فيه الله يخليك، يلا دوينا عليه، الله يرحم والديك.